بكريمة جبن بزاف بنينة. ارواحوا نحضروا هاد les cornets اللي يقرمشوا، ساهلين ليه ليه يوجدوا، ما خداوش مني كامل الوقت، وزيد نقدر نخبيهم لرمضان وقت ما نحب نجبد وندير لهم الحشو ونقدمهم مع soupe ولا شوربه. راح يعجبوكم كي تجربوهم وتستمتعوا لي بالبنه. نخدموا كريمة الجبن، فيها زوج كيسان حليب، ملعقة كبيرة زبده، رشه ملح و3 ملاعق كبار نشا. نخلطهم ونحطهم فوق النار حتى يعقدوا. من بعد نقسم الخليط على زوج، واحد فيهم ندير فيه هذا الفرماج بزاف بنين parmigiano بذوق ال poulet rôti من عند L'Or Blanc. ندي منه كمية مليحه، حيزيد لي ذوق هايل، مع قطع الدجاج صغار ونخلط. وشوفوا لي القوام شحال يجيكم شباب، والجبن ما يطلق لكمش الماء كي تخبيوه في الثلاجه. والكميه اللي بقات ندير فيها بارميجيانو لكن ذوق الجبن الطبيعي، ونزيد لهم الطون ونكون كملت. ما نحتاج bras mixeur باش نخلط لانه الجبن اصلا كريمي. العجينة اللي تجيكم تقرمش فيها كاس ماء، نصف ملعقة صغيرة سكر، ونصف ملعقة صغيرة خميره الخبز، نص كاس زيت وحبه بيض. ونزيدو جبن بارميجيانو من عند L'Or Blanc، ندي منه 2 ملاعق كبار، راح يندمج معكم بسهوله. نلمو بالفرينه مع نصف ملعقة صغيرة خميره الحلوى. بلا ما ترتاح نقسموها على زوج كريات ونفتحوها سمك رقيق، نقطعوهم طوال ونشكلهم في هاد les cornets تاع الحديد. ندهنوهم بالبيض، نزينوهم بالشوفان والسانوج وزرارع متنوعين. راح يجيوكم يقرمشوا بصح ماشي بزاف يابسين لانه درنا في العجين حبه بيض. نعمرهم بكريمه الجبن، نغمسهم في الجبن المبشور، وهكذا تقدروا تخبيو الوصفة رمضان.